السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم في هذا الدرس. إذا درس اليوم كما هو مبين لكم في العنوان لا conjugaison. أول شيء لازم نعرفه في لا conjugaison هم الأفعال أو les verbes، لأن لا conjugaison هي تصريف الأفعال. الأفعال باللغة الفرنسية هما les verbes. اليوم إن شاء الله سوف نتعرف على أقسام الأفعال. إذا كما تشاهدون groupe de verbes. إذا الأفعال في اللغة الفرنسية تنقسم إلى 3 أقسام. Il y a 3 groupes de verbes en français. Et chaque verbe appartient à un groupe. كل فعل ينتمي إلى مجموعة أو إلى قسم. إذا هناك 3 مجموعات في الأفعال. اليوم إن شاء الله سوف نتعرف على les verbes du premier groupe et deuxième groupe. les verbes du premier groupe et deuxième groupe. وفي الحصة المقبلة إن شاء الله سوف نتعرف على les verbes du troisième groupe. les verbes du troisième groupe. donc هنايا عندي un verbe. عندي verbe. هاد لو فيرب يا اما غادي ينتمي ليا للبروميير جروب ou bien le deuxième groupe ou bien le troisième groupe. اذا verbe يا اما كيكون في البروميير جروب ولا في الدوزيام جروب ولا في التروازيام جروب. حنا اليوم ان شاء الله غنتعرفوا على البروميير جروب و الدوزيام جروب. التروازيام جروب حتى الحصه المقبله ان شاء الله. دابا غنتعرفوا على لي فيرب دو بروميير جروب. دونك باش غنعرفوا حنا واحد لو فيرب انه ينتمي للبروميير جروب، باش كنعرفوا غناخذ واحد الفيرب كما كان مثلا لو فيرب مونجي. لو فيرب مثلا مونجي. هاد لو فيرب كيتسمى فيرب à l'infinitif. هذا فيرب à l'infinitif يعني فيرب اصلي ما مصرف ما والو. هذا فيرب عادي مونجي او اكل، فعل اكل يعني ما مصرفش. فيرب à l'infinitif. فيرب à l'infinitif. donc verbe à l'infinitif. هذا فيرب à l'infinitif ما مصرف ما والو. باش غنعرفوا واش كينتمي للبروميير جروب ولا الدوزيام جروب ولا التروازيام جروب دائما كنشوف لا تيرمينيزون تاعو. كنشوف دوك الحروف الاخرانيين في الفعل هادو كيتسموا لا تيرمينيزون. دونك هاد الفيرب باش بنعرفوا لاش كينتمي لاي مجموعه، واش بروميير جروب ولا دوزيام جروب ولا تروازيام جروب، قلت كنشوفوا لا تيرمينيزون ديالو. هنا لا تيرمينيزون تاع هاد لو فيرب هي ER. إذا هذا verbe du premier groupe. هنا بلا كل مرة نبقى نكتب جروب دونك غنكتب GRP ça veut dire groupe. دونك verbe إلا فيه ER في لافان هذا verbe نتاع البروميير جروب. إذا أي verbe كيما كنوعو في لافان تاعو أو لا تيرمينيزون تاعو ER هذا verbe du premier groupe. دائما اي فيرب في لا تيرمينيزون تاعو كاينه ER اذا هذا فيرب دو بروميير جروب. هذه قاعده. دونك هذه قاعده اللي ما كتغير ما والو. فين ما تشوفوا شي فيرب في ER صافي هذا فيرب دو بروميير جروب. دونك هذه النقطه نتمنى تكون واضحه لكم. هنا عندي واحد ليكسيبسيون او واحد الاستثناء فقط واحد اللي هو لو فيرب aller. Le verbe aller, نكتبو لكم هنايا le verbe aller فيه ER ولكن ما كينتميش للبروميير جروب، كينتمي للتروازيام جروب. دونك هذا هو الاستثناء الوحيد اللي كاين. ER aller le verbe aller ماشي بروميير جروب ولكن تروازيام جروب. اللي بغيتكم دابا تعقلوا عليه هو اي فيرب فيه ER لا تيرمينيزون تاعو هذا verbe du premier groupe. صافي ما فيهاش نقاش. كاينه ER في الاخر دونك verbe du premier groupe. نتمنى يكون واضح لكم. دونك دابا غندوز لي verbe du deuxième groupe. Les verbes du deuxième groupe
لا تيرمينيزون تاعهم دائما كتكون هي اي ار. اي ار دائما. لا تيرمينيزون تاع لي فيرب دو دوزيام جروب اي ار دائما كتكون هي اي ار. هادشي باش كنعرفوهم. مثلا عندي لو فيرب، مثلا لو فيرب فينير. فينير باش بنعرف هاد الفيرب اش من جروباج كينتمي كنشوف لا تيرمينيزون تاعو. عندي لا تيرمينيزون هي اي ار، اذا هذا فيرب دو دوزيام جروب. اوتوماتيكمون كنشوف اي ار كنعرفو فيرب دو او بيان دو دوزيام جروب. بالنسبه هذا الدوزيام جروب يا اما كنشوف لا تيرمينيزون هي اي ار، يا اما كنشوفو فاش كنصرفو في نو. هادشي باقي غنتعرفوا عليه بلا تخلعوا، باقي غادي ندوز معكم ايطاب باغ ايطاب. فاش كنصرفوا لو فيرب في نو كيخصو يكون فيه في لا فان لا تيرمينيزون اي دوز اس او ان اس. دونك هذا هو لو فيرب فاش كنصرفوا في نو برونون بيرسونيل نو كيخص يكون في لا تيرمينيزون تاع لو فيرب. دونك هنا كتبنا ديجا لو فيرب لا تيرمينيزون كتكون ايسون. ايسون مثلا فينير كنقول نو فينيسون. nous finissons. nous finissons. donc nous finissons. nous finissons. هنا باش كنعرفوا واش فيرب دو دوزيام جروب ولا لا. علاش؟ حيت عندي دي فيرب اللي فيهم اي ار ولكن ماشي دوزيام جروب، تخوازيام جروب. بحال مثلا لو فيرب dormir. لو فيرب dormir. لو فيرب courir. هاد لي فيرب فيهم اي ار ولكن كينتميو للتخوازيام جروب. علاش؟ حيت فاش كنقول في دورمير نو، فاش كنقول نو ما تنقولش نو دورميسون، تنقول نو دورمون. نو دورمون. هنا في كورير تنقول نو كورون. دونك ما كايناش هاد ايسون سكيفي هاد لي دو فيرب ماشي دوزيام جروب بل تخوازيام جروب. دونك باش غنعرف واحد لو فيرب واش كاين في دوزيام جروب ولا لا كنشوف لا تيرمينيزون تاعو. الا كانت اي ار دونك صافا دوزيام جروب. وعاود ثاني شنو كنشوفو في نو. فاش كنصرف لو فيرب في نو ما خصو يكون فيه ايسون. خصني مثلا نقول هنا ما كنقولش نو دورميسون، نو كنقول نو دورمون. اذا فيرب دو تخوازيام جروب. فاش كنقول نو فينيسون دونك هذا فيرب دو دوزيام جروب. نعطيو فيرب اخر. قلنا فينير مثلا نقولو le verbe choisir. Le verbe choisir. choisir. نصرفو في نو. غنشوف شنو غيعطيني. غنقول نو choisissons. نو choisissons يعني كاينه هاد ايسون. دونك هذا verbe du deuxième groupe حيت فيه هاد ايسون في لا تيرمينيزون تاعو. دونك نتمنى دوزيام جروب يكون واضح لكم. دابا غادي نديرو كيلكو زيكزارسيس او بعض التمارين باش تفهموا مزيان لي فيرب دو بروميير جروب اي دو دوزيام جروب. دونك هنايا عندنا واحد ليكزارسيس كيف ما كتشوفوا. ليكزارسيس على لي فيرب دو بروميير جروب اي دوزيام جروب. دونك هنا عندي لي فيرب. هنا غنعرفوا واش بروميير جروب ولا دوزيام جروب. يلا دابا وقفوا الفيديو وصوبوا هاد ليكزارسيس. عاد ديك الساعه تخدموا الفيديو مره اخرى ونصحوه اونصومبل. داكوغ. يلا دابا ندوزو للتصحيح نتاع هاد ليكزارسيس. دونك هنا عندي لو فيرب بارلي. لو فيرب بارلي. بارلي هو تكلم. تكلم او بارلي. هاد لو فيرب هذا واش بروميير جروب ولا دوزيام جروب. دونك التصحيح هو باش غادي نعرف اول حاجه قلنا باش غادي نعرف هاد لو فيرب واش بروميير جروب ولا دوزيام جروب. اول حاجه كنشوف لا تيرمينيزون تاعو. لا تيرمينيزون تاعو. وديجا قلنا ان اي فيرب في لا تيرمينيزون تاعو كاينه ار اذا هو فيرب دو بروميير جروب. فيرب دو بروميير جروب. داكوغ. دوزيام فيرب هو لو فيرب ريوسير. ريوسير هو نجح. ريوسير. قلنا غنشوفو لا تيرمينيزون تاعو. لا تيرمينيزون فيها اي ار. اي ار. داك الشرط الثاني اللي عطيتكم نتاع نشوفو نو فاش نصرفوه في نو شنو غيعطينا. هذاك ما غاديش نديرو معكم خلال حتى الحصه اخرين باش تفهموا مزيان. دونك دابا نبدا معكم غير هادشي البسيط. قلنا انا غنشوفو لا تيرمينيزون فيها اي ار دونك فيرب دو دوزيام جروب. برافو دوزيام جروب.
troisième verbe, on dit le verbe finir. Finir, la terminaison fait à IR, donc verbe du deuxième groupe. Bravo. Le verbe aimer. Donc, le verbe aimer, نشوف la terminaison تاعو فيها ER. Donc, verbe du premier groupe. Très bien, verbe du premier groupe. عندي آخر verbe هو le verbe aller. Le verbe aller, déjà قلنا أنه أي verbe كنشوف la terminaison تاعو هنا la terminaison ER إذا premier groupe. Mais non, déjà قلت لكم على أنه le verbe aller هو l'exception. Donc الحالة الاستثنائية le verbe aller même si فيه ER ولكن ماشي premier groupe هو troisième groupe يعني ما غندير حتى شي وحدة لا هذه لا هذه. دونك قلنا aller لا ماشي premier ماشي deuxième بل troisième جروب. وبهذا غنختم هذه الحصه ونتلاقى في الحصه الماجيه ان شاء الله نتعرفوا على لي فيرب دو troisième جروب. نتمنى الدرس نتاع اليوم يكون واضح لكم والى الحصه المقبله ان شاء الله.